صلاة ربي مع السلام على النبي خير الأنام باسم السلام بدء الكلام نسج النظام به اعتصامي في مدح أحمد طه محمد وحيد نحيد به ائتمامي ماح وحاشر ياسين طاهر للحق ناصر نداه نامي رسول رحمة مفتاح رحمة بشرى ورحمة له احترامي غوث متين غيث مبين قيم أمين ذاك اتهامي منذر وشاهد محمود حامد للغر قائد يوم القيام طيب مطهر نور منور عليه مغفر في الحرب حامي غياث خلقي مع قدم صدقي إكليل رفقي رغم الخصام مهد منير بشرى بشير بر شهير شفى السقام حق وعاقب والنجم ثاقب حاز المناقب فاترك ملامي سيد وسابق هاد وسائق سعد الخلائق يوم الزحام كاف وفاتح شاف وصالح مهد وناصح على الدوام منج وواصل محي وكامل صدق وفاضل وذو المقام ورتب رافع بالغ وجامع في الناس شافع عند الضرام وذو البيان طهر الجنان طلق اللسان حلو الكلام وذو الرداء وذو اللواء للأنبياء خير الختام نبي توبي عز لعربي كشاف كربي وذو اهتمامي وذو الوسيلة وذو الفضيلة قل ذا خليلة دون احتكامي وهو الكفيل صادق وكيل داع وصول لكل ضامي نبي رحمة لديه حرمة لله نعمة مجاب عامي هذا المقدس وجيه نسس والكرب نفس عن ذي اغتمامي للحق روح للقسط روح للقدس روح أصل النظام وهو السراج عليه تاج به انفراج كل انهزام له القضيب وهو الحبيب دوما مجيب للمستهام وهو النبي يدعى ولي بنا حفي ذو الفضل سامي هدية الله صفوح زلة عفو خلة والوجه دامي معلوم وصفي وهو المقف في حمال سيفي في شكل لامي ذو العز عاصم يكنى بقاسم جاب الملاحم مثل الرضام نجي مولى حريص نولى رحيم نجلى سبل السلام بالمجد خصة والعز نصة موصول نوصى بالابتسام وقل مبشر ذا جاء المذكر مدثرا ذير دون اصطدام وقل مبشر ذا جاء المذكر مدثرا ذير دون اصطدام مدعون أمي مصباح سمي مشهود حلمي مثل الغمام رسول مقتف مختار مصطف مأمون مكتف عن الأنام عين النعيم لذ بالكليم لذ بالكريم كم من طعام دليل خيري وعين غري ذا أذن خيري فاسمع كلامي قوي مكرم للرسل ختام وهو المقدم أبو برهام جبار مؤمن حبي مهيمن صفي نحسن بذا المقام لما تزمل أمسى مؤمل مطاع فاسأل بيض الحمام وهو المفضل لما توكل نصيح نجمل سبل الفطام وذو مكانه شهيد زانه حمل الأمانة مع اعتصامي فاقصد مكينة للمرسلين والمتقين خير إمام رسول راحة له ملاحة شفيع ساحة في الاجترام صراط ربي ذكر لربي سيف لربي لقطع ذامي شفيق عروة وثقى وقوة وذو فتوة عند التحامي يدعى مبلغ للقلب فرغ والوجه مرغ عند الهمام وهو المشفع والغم يرفع والهم يدفع باسم الإمام وهو المطيع شرع وسيع سلما يشيع عند الإلهام حزب الإله عبد الإله سعد الإله بدر التمام الطيب نسله والطهر وصله والحبل حبله فهو التزامي ذاك المصدق ثبت محقق ذو العهد أوثق
بلا كلام نور يسير حيث الأجير رأف بصير وذو احتجام وهو العزيز لفظ وجيز فهو المجيز نسج النظام مولى الشفاعة إن رمت طاعة يزكي البضاعة عند انخرام ذو القدم نحشر في الهول الأكبر لديه مئزر مثل البشام أولاه حجة على المحجة رفيع درجة عند ازدحام لديه سلطان حرز للإيمان آت ببرهان مثل الحسام له براق خاتم يشاق والصحب تقول للالتثام له علامة زر الحمامة كمثل شامة تدل وامي مقيم سنة مفتاح جنة نذير محنة هدى الظلام رمز الهداية عين العناية كنز الولاية على الأنام لكوان سادة ذو الفضل جادة مهما تمادى باغي الظلام صحيح الإسلام خطيب الأقوام في الحرب مقدام ضراب هام والحق أسرى به وأجرى معراج نحرى به التهام والله شرف حصرا وكلف فرضا وخفاف بعد السلام رمز اليقين طه يقيني من كل هوني والخطب طامي منصور شهري مفتاح بري ولم بري راعي الذمام مرآه يفرح للقلب مصلح للقصد منجح محو الآثام وهو الصراط به اغتباط ثم ارتباط يسري أمامي مقيل عثرة نزيل حجرة تحوي المسرة بها هيامي أسماء طه لمن تلاها زادت هجاها في كل عام شفا لقلبي نور لدربي محبوب ربي على الدوام والخطب يفرج به وندرج في يوم مخرج بين الكرام السبط أحمد يرجوه يرفد بالوجه يسعد عند المنام بقيع غرقد ذا خير مرقد جوار منقد يقبل عظامي فليس ينسى جنا وإنسا من حل رمسا والود نامي هذا الرسول العدل الوصول به القبول عند الحمام وليس يشقى من قال حقا غربا وشرقا من ألف عام صلاة ربي عوني وحسبي تزكو لطبي خير الأنام ما النظم أنشد والشوق جدد والقصد حدد نحو المقام كذا الجزولي باب الرسول عبد العدول مهد النظام ثم اليدالي ذو صدق حالي ذو النظم حالي عذب الكلام ثم اليدالي ذو صدق حالي ذو النظم حالي عذب الكلام رب ارضى عنا دوما فإنا بك اعتصمنا خير اعتصام رب ارضى عنا دوما فإنا بك اعتصمنا خير اعتصام رب ارضى عنا دوما فإنا بك اعتصمنا خير اعتصامي واكشف بلايا واجلي الرزايا واجلي العطايا شافي الكلام واكشف بلايا واجلي الرزايا واجلي العطايا شافي الكلام واكشف بلايا واجلي الرزايا واجلي العطايا شافي الكلام قولوا جميعا اكشف سريعا خطبا مريعا مثل الرجام بالنظم هذا جئنا عياذا رمنا ملاذا خير الأنام بالنظم هذا جئنا عياذا رمنا ملاذا خير الأنام بالنظم هذا جئنا عياذا رمنا ملاذا خير الأنام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله رب العالمين.